حماده امسك لي كده يا حماده. انا من ضغط بقى. بس انت كويسه يا حماده بجد. اه. لو النبي. اه والله. فرختهم يا حماده. ايه؟ فرختهم. اه. كويس يعني؟ ايوه والله. لو النبي. اه والله. ابو الفجر. انا كده بس ما. اقدر يا حماده بسم الله ما شاء الله انا كويس. اه. انا نزلتهم. اه. بص دي يا اسطى، سيبك من التصوير. لازم نصور يا عم. انت شايف ايه؟ ها؟ بجد. اه والله. زي اللي وراهم لنا كان عايز في 1000 جنيه مين؟ ويكسبوا ده والله بتاع الشيخ مكي. اه بس التانيين فيهم فرق بقى يا محمد، سيرشين شوية. هما كويسين بصراحة بتاع الشيخ مكي. دي العتقة يا حماد على فكرة. اه. اللهم صل على النبي. اه والله. هو كويس كل حاجة يا حماد بس دماغه كبيرة شوية. مش حاجة. ده نور عليك. ايه الحلويات دي يا ابو الفج؟ حلاوة محمد توفيق. حلاوتك الشحبور. محمد توفيق يا جدعان، مش انا. محدش يعرف محمد توفيق يا اسطى. مش دعوة. محمد العربي ابن عم عمرو. مين يا اسطى؟ محمد العربي ابن عم عربي. فطيره بقت كويسة. اللهم صل. شفت الملعب من الفاير. افتح بيبها يا. شفت الريحاني ده؟ يعني الدوارة القططية تفتح على قديهم يا عم الغلابة يا عم دول. تحت منهم زغلول. خد يا عم. الزغلول بتاعهم. تقول لي ده حلوة؟ لو كده يبقى 25 مش عارف ولا 30. ما حمادة ريحتها معفنة أوي على فكرة. ايوه بس. دي كويسة يا حمادة. اوكي؟ اه محلوية يا حمادة. بجد. اه كويس.
اي كلام. لا والله يا حماده كويسه يعني فيها دم. يعني يدخل الاثنين كيلو 50 جنيه. الله يستر على بالك. بجد كنت واخدهم من نص. واخد 3 زغاليل 4 قلت له نص. ايه الخليليه دي الخليليه والزغلول الاسترالي والزغلول بعناها الزغلول الاسترالي. برافو عليك. فين لسه الزغلول البنين؟ الزغلول ايه الاحمر ده فين الزغلول البنين؟ افتح الباب ده هتلاقيه. ده زغلول السرات يا عم. ايه؟ زغلول السروليات. تحت منه. يا احمد الزغلول ده اللهم صل على النبي تحت كبر. منه. تحت منهم. اه زغلول عرس مصر اهو. انت رحت القصر؟ اه الله ينور. القصر ده كنا واخدينه 80 جنيه. اه كويس. الزغلول صح ونعمله. بس عليه احسن منه. هنا يا حماده هنا يا حماده. اه قافل الباب. قافله. اتفرج على الشوكولاتة فين يا اسطى؟ وراه. تعال اتفرج على دول الاول. اتفرج على دول الاول. بتوع حسين منطقه دول؟ ايه؟ بتوع حسين منطقه؟ ده بتوع اصلا. هم اصلين. ده بتوع مين؟ فكر انت جايبهم من فوق ولا من تحت؟ تعرفش بتوع ده؟ لا ده حمامك. لسه الذكر ده من الذكر القديم بتاعه. حاضر يا اسطى. اوه هنتعب وهنتعب. بس بعون الله بعون الله مش هنتكلم زي ما هو اتكلف كده. ايوه هناخد ولاد. براحتنا بقى. ايوه وده واخد يا احمد. كل حاجه قطع القطعيه. كويس. هاخد ياخده من مين ده احمد؟ ايه؟ ده كويس. الله ينور عليك. بجد. اه عايز فيها كويس. انا مش محتاج. حماده يا حماده بص يا حماده الغزار ما يبانش يا حماده لما ايه يخلص خالص ريشه. طب قوم اتفرج على كويسين دول ان شاء الله. ها احلى من التانيين. ها اه بجد. جامدين. في احلى كويسين الحمامتين دول. ده بالعربي.
ده بقى ريحاني ابو قنبله. الشمس ده واحد فوق قنبله. وهتقع بس على طول. نعمله ايه بقى؟ عرر عرر عرر. ايوه ابو العربي. ايوه يا بريد. ايوه ابو الفجر. ليه بس كده يا اسطى؟ خلي بالك، خلي بالك، حرام عليك، ده حمام متكلف. طبعا. صورتش انا بالصبر يعني. فين يا حماد اللي عاملين الصبر يا حماد؟ ايوه. الناس لسه موجودين عيال. العنبري. ايه ده؟ بتصور ايه؟ بتاع؟ ده الدكر. سبعة زمالك. استقراضات برضه زي ما انتم شايفين كده، استقراضات كويسين. استقراضات برضه اللهم صل على كويسين. لا والله انت عارف يا صاحبي، ما بحبش الفشخره يعني. صاحبي ومنبه. يعني الحمامتين دول يا حماده مكلفين بتاع 35,000 جنيه.